بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام عليك يا أشرف المرسلين. سلام البنات، سلام حبوباتي، إن شاء الله تكونوا بالصحة والهنا. هنا جبت لكم حلوة ولا أروع، يعني ما طيبش حلوة، تقدري تستعمليها للأطفال نتاعك وقت الامتحانات، ولا تقدري ديريها في المناسبات، ولا تدي تباركي بها المزيود، ولا أي حاجة تصلح لك هذه الوصفة. شوفوا يعني هنا تحضريها 10 دقائق هكذاك، même pas 10 دقائق تكوني وجدتي الحلوة نتاعك. وهنا تجيبي اي نوعية يعني تاع gaufrette تكون عندك، اي يعني نوعية، المهم لازم تكون gaufrette بال chocolat. هنايا كما راكي تشوفين استعملت هنايا، الحق جبت زوج paquets كما نقولوها، استعملت paquet ونص، ما استعملتش زوج paquets كاملين، استعملت paquet ونص. حكمتها هكذا فرغتها وحكمت هذاك ال gaufrette بيدي هكذا، محقيه برك برك هك بيدك، دوك راح يسمى يتمحق معاك يعني بالسهولة، ما كان لا يعني ترحيها ولا لبزيه هكذا برك بيدك راح يترحى معاك. وهنا بعد ما يترحى معايا هذاك ال gaufrette كامل، ال gaufrette كامل بعد ما يترحى، شوفوا هنا كيفاه ولا معايا. هنا نحكم نجيب نص كاس تاع كاوكاو كنت رحيته. هنا ماشي شرط ترحيه بودره، خليه شوية نقولوا شوية خشين باش يبان بعد تعودي تاكلي في الكريات نتاعك يبان باللي راهو كاين الكاوكاو. وهنايا الخليط نتاعي رايحة نلمو بالشيكولا اوبتيلا. انا هنا دات لي زوج مغارف معمرين وزدت لها يعني زغبه، يعني الكمية كيما هذه تدي لك زوج مغارف معمرين. ولا حبيتي doubler، نقولوا حنا لا درتي زوج paquets كيما اللي استعملت انايا راح تدي لك 3 مغارف. دوك انا نضيف هذيك الشيكولا تاعي هكذا، قلت لكم زوج مغارف وزدت لها شوية يعني تقريبا نصف تاع شوكولا هكذا، ونلم هذيك العجينة نتاعي. هنا على بالكم gaufrette راهو فيه الشيكولا، ومع زيد ضيفي لهذوك الزوج مغارف هذوك تاع الشيكولا اوبتيلا راح تنتم بسهولة، يعني راح تلملك، يعني ما تديلكش كمية تاع شيكولا اوبتيلا بزاف. وصدقيني غير تجي البنه تجي ما شاء الله. شوفوا انا هنايا ها هي درت زوج مغارف ونص، يعني لمت لي هذيك العجين الحشو نتاعي هكذا كما راكم تشوفوا. ها هاني زدت لها هذه الزغبه اللي قلت لكم عليها، النصف اللي زدته يعني موش نص قد قد هكذا. وبصح اللي استعملت نقولوا حنايا زوج paquets كاملين رايحة دير نقولوا حنا تقريبا 3 مغارف. وصدقوني تجي يعني رائعة رائعة. توالم مثلا رايحة تباركي لواحد، ولا سما تديها معاك هاد كهدية، حلوة يعني الاولاد تسكتي بها الاولاد، صدقيني وطيح لك كمية. انايا هنايا درت قلت لكم هنايا درت paquet ونص، يعني ما درتش زوج كاملين، طيحت لي 14 حبه، يعني كمية لا باس بها. لكن استعملتي نقولوا حنا زوج paquets كاملين اكيد رايحة تكون لك 20 حبه تكون طيحها لك. هنا كما راكي تشوفي هكذا نكعبر بيديا هكذا ونديرهم كريات هكذا كما راكي تشوفي هكذا. نحكم الحشو تاعي هذا كامل هكذا نديرو كريات هكذا، راح تتلم معاك يعني بسهولة وما تاخذلكش وقت. خشتوها يعني كلش، يعني ما طيب ما والو، خلطيها في بعضها وكعبريها وتاكلي بالصحة والهنا ان شاء الله. شوفوا كيفاش جات هنا، صدقيني غير جات بنينه مع النوعية هذه اللي استعملتها انايا تاع ال gaufrette، يعني جات ما شاء الله. هكذا كما راكم تشوفي هكذا نكمل انا دوك نكعبر هذوك الكريه تاعي الحشوه هذه كامل نكعبرها ومن بعد نكملوا معنا. انا هنا بعد ما كعبرت هذيك الكمية كامل زدت حكمت جبت عرف تاع الشوكولا تاع الوجدان بالحليب، يعني شوكولا تاع الوجدان تجيكم ما شاء الله. استعملت لها زوج مغارف تاع الزيت، ضفت لها يعني ما درت لها حتى اضافه، ذوبتها برك ودرت لها زوج مغارف تاع الزيت، وحطيت لها هنا زدت جبت زوج مغارف تاع كاوكاو اللي كنت ثاني رحيتو ما رحيتوش ثاني بودره، خليته شوية خشين، زدت ضفت لها زوج مغارف تاع الكاوكاو هكذا كما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش ولا الخليط نتاعنا، شوفوا ها شوفوا كيف ولا تحبي تزيدي لها الى 3 مغارف كاوكاو انت واش تحبي، يعني انا زوج مغارف جاوني ملاح هكذا. دوكا نبدا نجيب هذوك الحبات نتاعي هاك كما راكي تشوفي، نحط هاك الحبة على الفرشيطه هكذا ونهز بالمغرفه برك ونكب عليها هكذا كما راكي تشوفي، وهذيك الشوكولا رايحة تهبط وحدها. صدقيني تجي ما شاء الله، والله جات نقول لك ابنينا يا حبيبتي، جات البنه ما شاء الله. هكذا كما راكي تشوفي هكذا هكذا. même في يعني كي درتها ما بين ما خلصت يعني انا الكمية هذه برك لقيت الشوكولا تاعي كانت يعني مع الجو انا شوي عندي بارد في المطبخ، يعني لقيتها جمدت لي ما كان يعني بلا ما حطيتها في الثلاجة حكمت لي روحها، يعني هكذا برك ما كملت هذوك الحبيبات كامل لقيتها جمدت لي. هكذا نزيد الحبة الثانية كما راكم تشوفوا هكذا، نحط الحبة على الفرشيطه ونهز بالملعقه برك هكذا ونكب وهو راح يحدر وحده هكذا كما راكم تشوفوا. هكذا. شوفوا هنا جاتني، والله صدقوني غير جات ما شاء الله. هكذا نفرحوا ساعة ساعة، نفرحوا اوليداتنا كيما انا درتها بعد ما كملوا وليداتي الاختبارات، فرحتهم يعني بالحلوه. وتقدري يعني تديها نقولوا حنايا تباركي بيها، تقدري تديريها حتى حلوة للسهره، يعني للمناسبات، تقدري تستعمليها في اي يعني وقت. وراكي شفتي راهي ما تديش يعني ما فيهاش حوايج بزاف. هكذا كما راكي تشوفي، هكذا هكذا نكمل الحبة نتاعي. دوك انا نكمل الحبات كامل اللي قعدوا لي ونرجع حبوباتي نعتلكم. شوفوا هنايا بعد ما كملتها كامل هاني حطيتها هنا، درت ورق الطهي وحطيت فيه هذوك الكريات نتاعي هنا كما راكم تشوفوا. شوفوا هنايا حكمت لي روحها، هنايا الحبات تاعي كامل لقيتهم حكموا رواحهم. دوكا نزيد نروح نخليها الزيت تحكم روحها مليح هكذا. واللي شافتها مازالت يعني ما جمدت لهاش مليح مليح، شوفوا ديك الزيت كديري الزيت في الشوكولا كيفاش تعطيك هذاك اللمعان، يعني في الشوكولا تعطيه لمعان رائع هكذا كما راكم تشوفوا هكذا. دوك انايا نروح نخليها زيت تكمل. قلت لكم اللي ما جمدتلاش هكذا تحطها في الثلاجة même pas 10 دقائق 5 دقائق تلقاها حكمت روحها. شوفوا البنات هنايا بعد يعني ما كملت حكمت روحها مليح، حكمت حطيتها في les caissettes وصدقوني جات بنينه ما نحكي لكمش على البنه نتاعها يا البنات، صدقوني غير جات ما شاء الله. وما ولادي ماتوا عليها، ماتوا عليها، جات بنينه جات روعه مع ال gaufrette بنين ومع شيكولا اوبتيلا، وزيدي لها شيكولا تاع الوجدان بالحليب، ما نحكي لكش يا حبيبتي على هذاك الذوق. هنا يا حبوبتي هاي الشيكولا تاعنا راهي واجدة، même pas 10 دقائق كنا حضرنا فيها حليوات نحليو بها على قلوبنا وعلى خاطرنا. والله جانا مناسبة ولا طريق نقدروا نستعملوها ونديوها في يدينا. هنا كما راكي تشوفي هذه هي الوصفة تاعي، وان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم انا والوصفه تاعي. ونقول لكم يا البنات يا الغاليات ما تنساوناش في هذاك الاشتراك، وما تنساوناش في ال j'aime هذاك اللي رايح يشجعنا، وتعليقاتك الحلوين، التعليقات نتاعكم اللي اكيد رايحين يفرحونا. هنا راح نقسم معكم البنات الحبة، شوفوا كيفاش جات الحبة، شوفوا هكذا نقسم معكم الحبة، وشوفوا جات يعني طرية هشيشه هكذا. شوفوا البنات، شوفوا الحشو كيفاش يعني gaufrette وكاوكاو من داخل، تقدري تستعملي يعني اي مكسرات اللي حابة تستعمليها تستعمليها. شوفوا يا البنات هنايا انا استعملت فيها يعني حاجة بسيطة يعني توالم كامل العائلة. شوفوا يا البنات جات البنه رائعة رائعة ما نحكي لكمش عليها، جات ما شاء الله. هذه هي الوصفة تاعنا يا البنات، ونقول لكم يا البنات ما تنساوناش في هذاك التعليق وفي هذاك ال j'aime، وجزاكم الله خيرا. وحنايا كما قالتها كنت تخطيونا نتوما بالتعليقات نتاعكم والتشجيعات نتاعكم، ما راناش رايحين نطلعوا بلا بكم. ونقول لكم ما تنساوناش وما تبخلوناش، وحنا ما اكيد ماش رايحين نبخلوكم بالوصفات يلي عندنا. اكيد كاش اللي موجود عندنا كامل نوعيات كراتا ولا حلويات اكيد رايحة نجيبها لحبوباتي، ونقول لكم ما تنساوناش وسلام.